أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات؟ أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات؟ فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة. فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله. فأقيموا الصلاة